طالب القرب مني، منك بوجداني. مظلوم مظلوم. رجب رجب رجب. قلبي من انا حسيبه، انا لازم اجيبه عشان قلبه المحتار. طب ليه بكاني ويقول لي انساني يرميني بوسط النار؟ من انا حسيبه، انا لازم اجيبه عشان قلبه المحتار. رجب. عدت لي المية. رجب. وانا بنت شقية. رجب. صاحبك مش ليا. رجب. قرب طمني. انت يا حلو ما بدك تسمعنا صوتك؟ يلا شوية رخاء، شوية رخاء. لا تكون ملبك. شبك سلطة، قوم لانه اختنقت انا، داق نفسي هون، داق نفسي، اختنقت فيك بقتلك ان شاء الله. قوم. اسمك سلطة؟ ايه بس شيء طيب مو شيء يعني. شلون ما كان؟ الكراتي ان شاء الله. قوم عايزتك شوي، احسن لك. ها سلطة. شو صار لي؟ شو صار لي؟ غيرتي؟ لا حبيبي ما غرت. صدقتي صدقتي والله حتموتي من الغيرة. سلطة عم بقول لك ما غرت، يعني ما غرت. حنشتغل معك من اولها حركات مع حركات غيره مدري شو، شلون بكره لما المعجبين يتناتفوا مناتفة علي، شو بدك تساوي؟ والله تموتي معناتها. اصلاً انا واثقة. واثقة فيني؟ واثقة انه ما حدا حيطلع فيك. زينب. نعم. ما تخليني اروح احكي مع هديك البنت اللي صار لها ساعة عم تطبقني. قالوا بنت؟ هديك احلى وحدة. اصلا ما في ولا وحدة حلوة. ما في؟ يعني روح؟ ايه عادي ولا بيهمني ابدا. ما بيهمك؟ لا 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 لا. ماشي رايح. روح. بدك شيء؟ لا. ماشي. صوتك كثير حلو على فكرة. نعم. معك والله ورقة وقلم؟ فكرة. مع شكرا كثير. ازاي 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 اوصف لك يا حبيبي، ازاي قلبي مع شو يا شايفك حتموتي غيرا اني اخذت رقمها للبنت. شو موتي؟ انا بقى مش عايزة الا هو، ماشي همسة نظرته بتحرك قلبي جوه. حد يقول له، حد يقول له اني بحبه الحب ده كله، حد يحنن قلبه عليا، انا مكسوفة اروح له اقول له معجبة مغرم. انا بقى مش عايزة الا هو، ماشي همسة نظرته بتحرك قلبي جوه. حد يقول له، حد يقول له اني بحبه، حد يحنن قلبه عليا. ولا لك تفضح. شو على يا راسي يا راسي، موتوا موتوا، لحقوا لحقوا دخيلكم دخيلكم لحقوا. يا شو عندك معه؟ سمير مشارك. مشارك؟ ايه شو هاد؟ ايه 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 سلطة بدي شارك، بدي شارك، هذول عم يشاركوا واحسن مني، وخاصة هي الزميرة. قول له عدي، قول له شغله بنادم مالك يا مقبلة يا صيدني. زينب ما تخلي حليب النوار يطلع. ها؟ حبيبي بس يا زلمة معترمة عم تقوى علي، بتعرف لو اقوى من هدول والله العظيم. ليك والله لقينا عيونك، هات سكر رباط. لقيت تديلي غير مع مومياء. فكرت اول شيء لواعي فاضيين طلع فيها زلمة حسابك بالبيت. يا ما فات شو؟ قدم يا ابني، قدم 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 لقدام. على النص على النص. جع جع شوي شوي. على النص اللوحة. لورا لورا يا ابني. قدم يا ابني، قدم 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 لقدام. على النص على النص. رجع رجع شوي شوي. لورا رجع شوي لورا. لورا لورا يا ابني. لقدام لقدام لقدام. قرب على الميكروفون. قرب على الميكروفون. على ايدك اليمين اللي بتاكل فيها. شو اسمها؟ مرتي زينب واقفة هلا طلع المدى. ما فهمت عليك، قل لي شو اسمها؟ طلع علي برامج سجلي سجلي. شو العلاقة بزينب؟ عم اقول لك شو اسمك؟ سلطة. علي صوتك. سلطة استاذ. عم اقول لك شو اسمك؟ حاضر استاذ. قل لي قل لي شو اسمك؟ وين وين رايح؟ مو راسي؟ عم اقول لك شو اسمك؟ رجع رجع. اسمي سلطة سيدي. باين عليك من خيار الناس انت. اهدى يا ابني وسمي بالله وسمعني. شبك يا ابني شبك، في ناس برا عم يستنوا، ما بدها تغني؟ غني لشو؟ لك يا ابني قرطة خلصنا بقى، قرطة وخلصنا. متضايق من شيء يا ابني؟ اهدى يا ابني وسمي بالله وسمعني. افتح صوتك يا ابني، افتح صوتك، مالي سمعانك. تفضل سمعنا. ما علي ارتاح بس دقيقة. ليش بدك ترتاح؟ ما عندنا وقت، في غيرك بدنا نلحقه. بطلوا لسوسو عزة عزة ميمي في مجدة مجدة مجدة. ما حافظ. ارتاح يا ابني، يعطيك العافية. شو عم تعمل؟ عم ريح. ارتاح يا ابني، عم لك ارتاح. يلا اللي بعده. نجحت يعني؟ يعطيك العافية، يلا لبرا. ما نجحت؟ يعطيك العافية. فرجوني الجلاء ناجح. باين عليك شاب آدمي، إن شاء الله السنة الجاية بتنجح. ما أسبقكم على بيروت؟ نحن بنسبقك على بيروت، يعطيك العافية. إيه ماني طالع. ماني طالع. لوين مالك طالع؟ ما سمعت. ما بدي، ما حقلع، ما حاطلع. غيري عم تعطوه هيك فرص، أنا ما عم تعطوني، أعطوني بدي غني غنية. شو رأيكم نعطيه فرصة ثانية؟ ايه ماشي. تفضل غني. يا حبيب الروح اكتب لك وصاتي غديت يعطيك العافية. يلا على ايدك اليسار. الله يسامحكم. هون هون. الله معك. اطلع على قبري ان شاء الله، اطلع على قبري ان شاء الله، طمني تقبرني. قال لك مشي معنا على بيروت. ليه لازز عليها؟ ليه لازز عليها؟ ليه لازز عليها؟ يقرف عمرك. طمني. قالوا لي خليك بالبيت. سقطت. قال تعال السنة الجاية. قد هم لا تبكي تقبرني. هي مؤامرة، ها؟ مؤامرة. بعد لي هم عليك تعال تقبرني ولا ينزل بدنك تعال. خلص يا حبيبي. لا تتضايق، لا تزعج حالك بالنوم ولا يهمك. والله عمر الغنى كله، ايه بعد لي هم عليك. عيني متضايق بس ما رح استسلم، رح اتدرب لحالي، ما بيكون اسمي سلطة إذا ما بصير أحسن مطرب بالبلد وبالعالم. بس وينك؟ والله العظيم لو ما اشتغلت الواسطة كنت طلعت الأولي.